j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. اليوم جيت لكم بune nouvelle vidéo اللي غادي تكون ان vlog. جو سي كو كيعجبكم بزاف هذا لو جونغ دو فلوغ هذا، داكشي علاش قررت اليوم ندير لكم ان فلوغ. عندي بزاف ديال الحوايج ما يتقدا، قلت نديكم معايا منها تونسوني منها نتوانسو كاملين وتشوفوا شنو غادي ندير. دونك المهم راني وجدت راسي لبست عادي غير ان تيشيرت وان جين وهادي، ما درتش ايلاينر جاني راسي في شكل باسكو انا ديما مولفه كندير ايلاينر و المهم دابا ما درتوش، قلت نبدل شويه صافي. دونك دابا المهم انا نقول لكم شنو عندي ما يتقدا باش كومسا تعرفوا لو بروغرام ديال لا جورني. دونك اول حاجه خصني نمشي عند لوبتيسيان ديالي في المنال باش نمشي نحط نضادري باسكو غنديرهم يتبدلوا، باسكو غادي نبدل الكادر زعما. صافي طلع ليا في راسي هذا الكادر هذا اللي كحل، هذا اللي كندير ديما ديال بحال هكا. طلع ليا في راسي اي بغيت ان تروك بلو فان، بغيت بحال دابا شي باش نجلس عييت. بغيت باغ اكزومبل فاش ناتف قلت لكم بغيت ان كادر فان ويكون في لارجونتي ولا في الدوري. المهم ما بقيتش باغا الكحل ودوك الالوان هكا اللي باينين. انسويت غادي خصني نمشي ندوز لاكدال باش ناخذ واحد لو كولي ديالي من عند واحد لا فوندوز اللي ديما فيما حيت هي ان فيت هاد لا فوندوز هادي كدير لي فوند ديالها باغ بيريود، اي اشاك فوا كتحط شي حاجه جديده كيخصني ولا نبدا ناخذ من عندها. مسكينه حتى هي كتقاد لي داكشي ديالي في ان كولي، وهادي فريمون زعما il prend لو طون باش تامبالي ليا داكشي، كدير لي بحال ان سواب. جادور زعما كيفاش كتكستوميزي ليا لو كولي. دونك قلت لكم غادي ندوز نريكوبيري لو كولي ديالي. ابري غيخصني نمشي عند واحد طابيسي باش نشوف، باسكو كيما قلت لكم الناس اللي متبعيني في سناب شات غنخلي لكم داير سناب شات ديالي هنا، الناس اللي مازال ما التحقوا به يلتحقوا باش يعرفوا الجديد وداكشي اللي كندير يوميا. بغيت نبدل بيتي، بغيت نبدل هكا الديكور ديال بيتي وداكشي. دونك دابا بغيت نمشي عند شي طابيسي باش نشوف هكا دي موديل ديال الفراشات وداكشي وصافي. واقيلا هادشي اللي عندي. ابري واقيلا خصني ندوز غير للسوبر مارشي شي كارفور ولا شي حاجه ناخذ شي لعيبات خاصيني وصافي. هذا مكان المهم فهمتي زعما غنتسارى واحد شويه وتشوفوا نتوما معايا، وهذا مكان. دونك يلا بقاو معايا. لقيت كلشي ساد في المنال، كاع لي ماغازان حتى القيصريه ساده، ما عرفتش معايش كيحلوا. وانا عندي رونديفو مع 4 ما عرفتش واش نساين ولا نمشي ولا شنو ندير. فينالمون مشيت باسكو لوبسيسيان بقى ساد. المنال كامل بقى ساد. دزت الاكدار خديت لو كولي ديالي نوري داكشي شحال زوين عرفتي. جي ندخل للدار باش نوريه لكم. ودابا غادي نمشي نتغدى. عاد فكرت بانني ما مغدياش، عمركم شفتوا شي واحد كينسى الماكله؟ هي انا. غادي نمشي ناكل واقيلا ستوشي، وعاد ديك الساعات ابخي نمشي نشوف الطابيسي وهادي. المهم يلا نمشيو ناكلو ستوشي.
هي هلو يلا سالينا مع الطابيسي. عرفتي فريمون راسي كيضرني ناري فيا واحد الشقيقه، ما يمكنش جلسنا ساعه. المهم اتفقنا على داكشي باسكو فهمتي غناخد كلشي سوغ ميزور مع الفراش وواحد الكنابي وداكشي. المهم حتى تشوفوا داكشي في لا فيديو اللي غادي ندير لكم اون فوا يوجد البيت. المهم بقينا لي ميزور وهادي باش تصايب، وهادي اينا ماتيغ وهادي اينا ماتيغ، وداك التخربيق هادي وهضره جيب هضره جيب هضره. صافي دونك دابا يلاه سالينا. ابخي بغيت غير ندوز فيت في الكارفور ناخد شي لعيبات غيخصوني الغدا، باسكو غدا عندي لايف لوبس غادي نطيبو جميع العشاء. وصافي دونك جي ات نوصل للدار باش نحلو داك لو كولي اونصامبل نشوفو شنو فيه. عرفتي فريمون غير من برا لا ديكوير عرفتي فرانشمون زعما هاد لا فوندوز هادي الي ادورابل. دابا الناس كيدوزو كيقولوا هادي معتمده مسكينه خدامه كتهضر بوحدها. وصافي اون فوا ندخل للدار غادي نصور لكم داكشي باش نحلو انصومبل لو كولي ونشوفو شنو فيه. يلا اتوت. هاني دخلت للدار عرفتي جو سوي ايبر فاتيغي، ولكن واخا هكاك فريمون غادي نحل الكولي باسكو ما يمكنليش نخليه مسدود. كيضرني راسي خاصني نشوف شنو فيه. غنوريكم هكايا فيت في كي داير عرفتي فريمون لا ديكو واعره، باسكو كنت قلت لكم كون راني كنعاود بيتي وزعما الالوان علاش انا غنعتمد هما الكحول والبيض والدوغي وهادي. دوكو عرفتي ميم تا لي بواط اللي جابت لي فيهم داكشي حتى هما يصلحوا هكايا ديكو نحطهم في البيت ايطو. انا غنوريهم لكم هنايا وغادي انستالا في بلاصتي كيف ما كتشوفوا راني شعلت لي لوميير وداكشي. غنجلس باش كمصا نحل لكم داكشي على خاطري. دونك انا حاطه هادشي فوق الفراش. كاين هاد لو كادر هذا بالحق هذا فيه شي حاجه تهرست ليها في الطريق على ما قالت لي فاش كانت جايه عندي. وهما لي بواط سي 3 بواط، وحده كبيره وحده متوسطه اي وحده صغيره، حتى هما في الدوغي وفي البيض وداكشي. وشوفوا هاد لي بابيون هنايا باش نشوف فوالا فيها دي بابيون داكشي. المهم انا غادي نجلس دابا غادي يبان المقص. المهم صافي مازال تما كل الروينه وغادي نحل هادشي. دونك فوالا هذاك لو كادر اللي كان هكايا سي ان ميغوار اون فيت. تهرسات وحده منهم تهرسات هادي مي معليش تصايب. المهم جو سي با درت هكا فوالا مرايه كتجي بحال هكايا زوينه غتعلق. المهم سي با غراف واخا تهرسات غادي نقادها. غادي ندير في بلاصه هنايا مرايه وديك الساعات غنعلقها في البلاصه اللي غتعلق فيها. غادي ندوزو دابا لهاد لي 3 كارطون. الله غادي نبداو بالاولاني. عرفتي فريمون هادشي بقى فيا نحلو. بقى فيا نحلو. عرفتي كلشي بالبيض بالدوغي والكحل وداكشي. دونك اول حاجه سي هذا Your Beauty by Donia from TPMS The Perfect Makeup Store. شحال زوين ميمكنش ترو مينيو زوين ميرسي. فريمون هادشي انا راه ما عارفاش شنو صيفطات ليا. قلت لكم الحاجه الوحيده واقيلا جافي كوموندي واقيلا غير شي جوج لعيبات ولا هادي، داكشي الاخر كامل زعما ما عارفاش شنو فيه. دونك ثاني حاجه سي ان ستيكر واقيلا ديال الحيط. وي انا نوريكم كي كيجي. المهم داير هكا في الدوغي اي مكتوبه فيه زعما واقيلا فيه المهم هادشي اللي فهمت. اي فيه جوج ديال الصفيرات هانتوما بحال هكا اي هما هكايا اون دوغي. المهم انا هاد الجمعه اللي دايره بحال هكايا. دونك هذا اون دوغي تنشوف فين غنلصقها. دابا حتى يتقاد البيت كامل عاد غادي نعرف. ناري عجيب اخبار ناري شوف واش شحال زوين ما قديتش نحلو. تالمون كتيكيت. دونك هذا كتبان لي فيه انجوي واقيلا شي كادر بان ليا.
ماشي بحال الصواب. وينو واحد الطبيسيل مكتوبه فيه انجوي، ناري شحال زوين. فوالا انا اصلا كنت وصيتها قلت زعما الا بنوا الكاكا دي تروك دو ديكو وداكشي باسكو هنايا ما عندنا والو حنايا. هي ساكنه في فرنسا جو كرو، ما عرفتش فين اكزاكتومون في فرنسا، مي ساكنه في فرنسا. دونك كطبسي فيه انجوي. ناري شكت الله كنت غندرسو. ensuite un autre truc ça هو شنو كتبان فيه de quoi remplir tous les cadres que tu as acheté. وقيلا c'est des photos. وقيلا دوك لي فوتو اللي كيكونوا مكتوبين فيهم هكا دي تروك سامبا وهادي باش نشوف. وي وي هادي وكاينه هادي مكتوبه فيها جادور. ناري فريمون هاد لي تروك كنت محتاجاهم. دايوغ نيت شريت واحد لي كادر فهاد التقاده. magic happens I'm not bossy I'm the boss. ناري دي تروك واعرين. au sauvage. هادي زوينه ناري فريمون ميرسي بوكو. هادي do what you love what you do. love like a boss. XOXO. create happiness. create your own sunshine. ou believe. oh mon dieu j'adore vraiment. ناري ميرسي بوكو. عرفتي ناري مازال وحده بلاتي مازال وحده. keep the wild in you. عرفتي وكنت هازه لهم كنقول دابا خاصني نقلب شنو غادي ندير في دوك لي كادر. قلت زعما نكون غادي نصايبهم هادي ونشوف هكايا دي زيدي في بينتيريست ولا هادي. مون ديو ميرسي ثانك يو سو ماتش. هذا المهم هذا تحل من هنا pour de meilleurs selfies. هذه هي لاكوك وقيلا اللي خديت اكزاكتومون لاكوك اللي كتشعل بالضوء ديال التليفون اللي كتشعل بالضوء باش كنصاي هكايا واخا يكون الظلام ولا هادي. وي ها هي ديال اسيس نيت. ها هي شاعله دايوغ. كتشارجا ومن هنايا كتطفى. هانتوما كتطفى وكتشعل من هنايا. سامبا. نوفيل كوك بور مون تيليفون. كنت باغا هاد لاكوك هادي كنت شفتها دايره عند سلمى. هي باش مشيت خديتها. كاينه ان اوتر باكي. ناري عرفتي فريمون واقيلا هاد الفلوق يكون طويل. pour ne plus chercher ton chargeur la nuit. هذا واقيلا شي باور بانك ما كنت نكذب. و باور بانك ياك ولا كابل ديال الشارجور. كابل ديال الشارجور كيشعل الضو في الليل. ما فهمت. وي كابل ديال الشارجور كيشعل الضو في الليل. تندير لكم شي فوطو هكايا في سناب ولا شي حاجه باش تشوفوا اكزاكتومون. هذا كاع ما فيه مكتوبه فيه حتى شي حاجه. المهم نحلو نشوف. انا وليت غير كنقطع. هذا سي ان فيرني بايتي في لو فير باستيل. انا عرفتي فريمون شي زوين ميرسي بوكو. هذا تا هو مكتوبه فيه حتى شي حاجه. عرفتي فريمون ديما جادور زعما فاصون باش كتبقى تامبالي ليا هاد اللعيبات وهادي. واخر مره ما كنتش درت فيديو عرفتي كنبقى فيا الحال كنت غير حليت لكم هكا في سناب شات. جوغي ايمي ندير فيديو باش كمسا يبقى. وينو هادو كيتعلقوا عرفتيهم دوك اللعيبات كتعلقهم باغ اكزومبل بحال دابا في مخده ولا في شي حاجه ولا في شي ريدو ولا شي لعيبه. المهم زعما تعلقهم في شي حاجه كيتسدوا هكايا من اللور باش نوريكم هكا. اي هما بحال هكايا. هادو ديال بريمارك. انسويت ان تريك بحال هكايا مكتوبه فيه اند. وقيلا هذا شي طابلو الا ما خفت نكذب. باش نشوف. سي ناري سي ان تريك ديكوراتيف. وينو شحال زوين.
كتحط بحال هكايا فوق لا كوافوز ولا هادي زوينه. جادور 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 ميرسي. اي اخر حاجه في هاد الكرتونه الكبيره دو كوا نوتي تي زيدي. سا دوا ايتر ان بلوك نوت. اخر مره كانت عطاتني هذا، كانت خدات ليا هذا دايوغ مازال جديد، مازال ما نوطيت فيه حتى شي حاجه، عرفتي تيلمو عجبني ما قديتش نخسرو مسكين. دونك غنشوف هذا كي داير حتى هو بالكحل والدوغي. غير الكحل والدوغي ما جاني. سي فيه هو الدوغي من هنايا. سي ان بلوك نوت فوالا باش نبقى ندير هكا لي زيدي ديال اليوتيوب وداكشي. ميرسي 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 بوكو. دونك فوالا هاهي البوطه الاولى ساليناها، ندوز دابا البوطه الثانيه. ها هي البوطه الثانيه حتى هي عامره ا بي سي دي او اف جي. هادو سي عرفتو داك لو كادر ديالي اللي كيشعل بالضو اللي كتبقى تكتب فيه نتا لي ميساج اللي بغيتي، وهذا اللي ولينا كنشوفو بزاف هكايا عند لي يوتيوبرز ولا في لي فوتو في انستغرام وداكشي. جو كخوا هادو دوك اللعيبات باش حيت انا ما عنديش اسي وكنت فوالا كنت بغيت دوك لي ليتر وداكشي لي ليتر و بحال هكايا هادو اون كولور. هذا تا هو كنت باغا هذا تا هو من لي تروك لي كومونديت. هزو هذا جيسبر كيل سون بون. سا دوا ايتر اون بوجي باينه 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 باينه. عرفتي بقى فيا هاد البابي بحال هكايا مسكين كنقطعو، ولكن ما عندي ما ندير. كاندل وايت خصني نحلها بالمقص هادي باسكو عرفتي اونبالاطها مزيان باش ما تهرش. وينو شحال زوينه شحال زوينه فيها هكا في بيضه فيها الدوري. نشمها مسدوده بلاتي نحلها. فيها ريحه شي فلور واقيلا. المهم ريحه زوينه. جو سي با واش كيبانوا لكم هنايا لي ديتاي ولا لا. هانتوما اون دوري un peu de verdure. هذا عرفتي كنت باغا ان تروك بحال هكايا بلاتي نوريكم. فيه هكايا اون بوتيت بلانت ارتيفيسيال كيجي هوبلا كيجي هكايا من الداخل. شحال زوين جادور. عرفتي فريمون دابا جي ات نسالي بيتي دغيا باش نحط هادشي باش ندير كل حاجه في بلاصتها وكل حاجه فين بغيتها. جادور. انسويت هذا ما عرفت شنو فيه نشوفو. هذا باقي الكمال لا باسكو جاني بحال باش نوريكم. C'est un cube. C'est un rangement en fait. C'est un rangement بحال هكايا في الكحل فيه هنايا لو سين ديال شانيل زوين حتى هو. نشوف شنو غادي نغونجي فيه. تو لي زورا اون دوبل. هادو عرفتهم حتى هما. كنت وريتكم واحد المخدات كنت كومونديتهم من بونغود هادو واحد اخرين بحالهم غير جوج اللي بحالهم اون فيت. لا هادي ماشي بحالهم هادي وحده اخرى ما عنديش. love your dream live your dream على love your dream live your dream مخيده هكا من اشيم. هادي بانت ليا من اشيم. انسويت مخيده واحده اخرى هادي بحال اللي عندي هكايا فيها بوسه. وهذه حتى هي بحال اللي عندي باش نمشيو نديرها مقلوبه لا بحال هكايا لاش اوت. دابا بقات هاد الاخرانيه هادي ناري جو سوي ديزولي لا جا الفلوق طويل مي باش حتى نتوما تكتشفوا معايا شنو كاين. دونك ناري عرفتي شي تيرمون زوين ما عرفت منين نبدا عاوتاني. ما عرفت شنو هما هادو ان فيت سي دي زيتوال ياك فيها غير دي زيتوال واقيلا.
دي زوتوكولون فوالا دي زيتوال هكايا يتلصقوا كيلكو بار اون دوري. ensuite هادي تي باغ سورون بيس. وقنا ان رونجمون ديال لي باغ، واخا انا صراحه ما عنديش بزاف د لي باغ باسكو ما كنديرهمش، مي نشوف نجمع فيه حاجه واحده اخرى. وينو ناري واعر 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 على هذا يقدر يجي غير ديكور، واخا ما نديرش كاع فيه لي باغ. سي واحد لامان كيف غادي نحل هادشي. فوالا سي واحد اليد بحال هكايا فيكتوار زعما زوينه جادور اندوري حتى هي واعره فريمون زعما elle m'a gâté merci beaucoup. غنشوفوا هادي باسكو سيتي لا ميم كولور كو طونتيل، شي حاجه في ما عرفتش الصراحه ما عرفتش. حتى هادي كنت باغا غفيت مي قلت خديت زعما هذيك لاكوك اللي فيها الضو، قلت بلا ما ناخذ هادي مي معليش بجوجهم صالحين. هادي سي كتخشى في التليفون بحال هكايا اي كتبرك هنايا كتشعل بالضو، المهم خصها الحجر حتى هي هكايا باش كتضوي عليك باش بوغ بروندر هكايا دي سيلفي. هادشي فريمون خاصكم تشوفوا لو كونت انستغرام ديالها، عندها دي غادجيت زوينين بزاف، دي تروك دو ديكوراسيون، عندها حتى دي اكسسوار وداكشي فريمون زوين. راه ديما زعما اشاك فوا كناخذ من عندها كنوريكم. بون ما عرفتش باش نبدا ضغط. غنشوفوا هذه شي كوك واقيلا حتى هي نيو اوتفيت نو بور لو فون فور يور فون. نشوفوا شي حاجه فوق التليفون، عندها بزاف ديال لي زاكسيسوار ديال التليفون. ناري كنت باغاها باش نشوف هذا واش هي ولا لا ما غير شي حاجه كتبري وانا ندوخ. وينو شوف هذا شحال زوينه، سي اون كوك هكايا مات فيها لي روج ا ليفر. وشنو هو هذا؟ سي ان تروك هكا كتلصقو بوغ بوغ التليفون حتى هو. الا بغيتي دير زعما ما ديرش لاكوك مي تلصق هادشي نيشان في التليفون. سامبا هاد اللعيبه والله لا حتى هي اندوري. المهم تليفوني تا هو غيولي بحال البيت وداكشي. انسويت نشوفو حاجه هنا. شنو هذا؟ شنو المهم عرفتي مع التمسح كتبان لي الكتابه هنا وتمسحات مع فوتر انكور لي فاكونس سو لا دوش. وقيلا هذا غيكون ان جيل دوش سيغمون لي بايات جيل دوش ما عرفتش هاد لا مارك. مون انستون بليزير بلو لاغون. ناري فيه ريحه زوينه. المهم هانتوما كيجي بحال هكايا فيه ريحه زوينه. شنو ثاني ان انديسبونسابل اناناسه تحطها بحال هكايا زعما تجمع فيها شي حاجه. ناري شحال زوينه واعره. شوفوا بدا لا فيديو كامله وانا كنشوف غير فديك الجهه في الغوتور. نورمالمون خصني نشوف فيكم هنايا وانا كنشوف هي باش نشوف لو روندو كيفاش كيبان لكم داكشي. ناري فريمون زوينه هادي. ensuite هذا اللي كان غيتحل touch of marble une touche de marbre. c'est des lunettes واقيلا. le cadre فيه le marbre. c'est des lunettes de soleil بلاتي عرفت كندير نحلهم. فوالا كيجيو بحال هكا. بغيت نشوف فوالا هما كيجيو. سي ان ستيل زعما وفيهم ميغوار جونغ الزجاجه ميغوار ماشي ما كتبينش. انسويت هادي بانت ليا واقيلا سي اون لامب. المهم كتجي بحال هكايا تشوفوها راكبه، حيت دابا خاصني نبقى مقاتله معاها.
زوينه حتى هي في لو نوار و لو بلون. اي بقات اخر حاجه ناري الكتابه كامله تمسحات افيك لي ما عرفتش الكتابه كامله تمسحات. ما عرفتش شنو مكتوب هنايا ما عرفتش شنو هادشي. ماشي نحلو دغيا نشوف. سي دي صندال. اوبس سي دي صندال هكايا اون جين. زوينين بالحق. شنو شفت هنايا 39 انا كنلبس 37 ما يجونيش زعما خصني نقيسهم ولا تكون سبحان الله زعما يكونوا زعما سبحان الله ماشي زعما ماشي لا ميم طاي لا كبيره وقيله. المهم هادشي زوينين يا ربي يجيو قدي. هاد اللحظه اللي كتقول يا ربي يكونوا رجلي كبار. رجعت غير باش نقول لكم كونكوا راه جاو قدي لي صندال واخا مكتوبه فيهم 39 مي واقيلا كيلبسوا صغار زعما صغيورين. المهم جات قدي فينالمون. وي دونك فوالا هادشي اللي كاين البنات. بعدا ميرسي بوكو دو بيرفكت ميك اب ستور. انا غادي نخلي لكم لتحت لو لين ديال لو كونت انستغرام ديالها البنات غير سيروا دخلوا. اشاك فوا ديما كنريكومونديها لكم فريمون سي بارمي لي فوندوز اللي كيعجبني نتعامل معاهم باسكو عندها دي تروك زوينين وداكشي ذوقي جونغ ما كتحطش نابورت كوا في لو كونت ديالها ولا هادي غير باش تبيعو مي كتحط غير لي زارتيكل اللي كيكونوا هكايا ذوقيين زوينين. راكم شفتوا دابا فريمون هادشي كامل زوين. وهذا ما كان دونك جيسبر يكون عجبكم الفلوق ديال اليوم. الفلوق ديال اليوم اللي سالا على شكل فيديو عاديه. هذا ما كان دونك جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش ديروا لي دي لايك تخليو لي كومونتير اقتراحات ديالكم ديال الفيديو اللي بغيتو ندير. وما تنساوش الا كنتم مازال ما مابونين تابوناو وقولوا صحابكم حتى يتابوناو باش نزيدو نكبروا لا فامي ديالنا وعاونوني باش نوصل ل 100000 ابوني. وصافي هادشي اللي كاين. كنقول لكم غرو بيزو نتلاقاو في فيديو جايه. باي باي.